بارك الله بيك، والله رفعت راس، والله عقلنا انتو ناي وجوهنا ما وجوهنا. ساده ساده ساده، وراي وراي، ساده للميدان للميدان. الليلة ما يظل عقال فوق الراس، مفاريع وتهوس خل جميع الناس. شباب شباب شباب، اهدى اهدى، لا تخربها لا تخربها لا تخربها ابويا، اهدى اهدى. هالهوسات كلها للبطل عباس. اريد اشوف الدبشه اول وين ما كنت. اهو اهو اهو، كانت تريد الخوه، اي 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 اي، هاد كانت تريد الخوه، اخذ الخوه من العباس. مبارك مبارك لأولاد المصطفى وحيدر الكرار، مبارك لأولاد المصطفى وحيدر الكرار، وكل اللي يشهد بحقه يسلم من عذاب النار. ذولا اللي أسسوا هالدين وهذا الدين فيهم صار. هو مبارك والله مبارك، هو مبارك والله مبارك، ذولا الخطة ودرب الدين، مبارك والله مبارك. الخط درب الدين، بارك والله مبارك. دول الخط، شوف شوف كبرت، اسمع اسمع اسمع، الميدان كبر، اذا ما ترتب الميدان يعني نقطع، لان هيك هوسه هيك هوسه. بمكانك بمكانك بمكانك. باوع، اذا ما تروح لغاد وتجي لهنا ما تستعدل الهوسه. عافية عافية والله عافية عافية. شوف شوف ملا ليث مستغرب، يقول انا ما شايف هيك. ها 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 خوته. بس رباطات بس رباطات. وحسين ويانا منهوس، حسين ويانا ونهوس، حسين ويانا ونهوس. يا الله يا الله، رفعت راس بويا بياض الوجه. ها خوتي ها خوتي ها. شيخ ماهر يقول بس رباط، بس هاي الهوسه المرجعية. ها خوتي ها خوتي ها، ارفع ايدك اليمنى. ها خوتي ها، بصوت الحب نشيده ردد لساني لساني. ها خوتي ها، الجفل والنجف واحد يسند الثاني. ها خوتي ها، احنا اولاد سيد علي السيستاني. ارفع ايدك ارفع ايدك، احنا اولاد سيد علي وقائدنا، ونظل جنود قائدنا، قائدنا ونظل جنود قائدنا. هلا هلا قائدنا ونظل جنود قائدنا. طولها. هلا هلا اي اي. ها صارت هوسه صارت هوسه. وين شبابنا يلزمون النص؟ شبابنا يلزمون النص وين سيد لوي؟ اليوم وراك وراك. لزم النص، الزم النص، الزم النص. اشوف السادة متكترين. خادم، اشوف السادة متكترين. ساده اسمع اسمع، اهدأ. ساده جدكم يقول، جدكم يقول هاي كون تنبض منا تروح لهنا. اهدأ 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 ابويا، ستوصل اللاقطة اذا ما انزل جوا، بس ما توصل. اهدأ. انا راعي الدلال السود او هاون ما بطل رنه. سادة هاي للسادة. او من قد ما انطت يمناي صارت شيلة الفنجان باليمنى. انشد والدك يا حسين ابو وقت كان الطحين شحيح عزبنا. حسدها ناس ام الخبز البايت. ناس ام الخبز البايت واحنا نعذب حار حار. ناس ام احنا نعذب حار حار. ناس ام الخبز البايت. هلا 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 رفعت راس والله مو ميدان هذا عمي. شنو هاي؟ الله يعطيكم العافية. افتحها يا ابوي، افتحها سادتنا، افتحها. ها خوتي ها خوتي ها، صوت من السما نازل بالافراح. ها خوتي ها، وبعيون الوحي مبتسمة الدموع. ها جبريل ها جبريل بشر ربك ايش قال. ها جبريل بشر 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 ربك ايش قال. ها خوتي ها، سادتنا سادتنا الاجلاء. ها خوتي ها، ومولود المهدي بهالليل، مولود المهدي، مولود المهدي، مولود المهدي. هسه نقرا قصيدة. ارجع كما كنت كما كنت كما كنت كما كنت. علقت بويا شوي ونطب للمحافظة. هلا هلا هلا، عاد الله بالخير علينا وعليكم ان شاء الله. احنا هاي القصيدة ان شاء الله ونختم. ايه برنامج بعد. انا سمعت اكو توزيع هدايا وكيك انا اريد شايل رايتي، شايل رايتي ومتعني للعباس، شايل رايتي ومتعني للعباس، وقبال ارد اسوي الما مسويها، ارد اوقف. عفتوني لو وياي. ارد اوقف وذب عقالي بالشباك، وحلف بشيبة المحد حلف بيها، المجروح بحرب، المجروح بحرب أهون من المجروح قلبه وعلته ما يعرف بيها، الما صلى الفجر، الما صلى الفجر يقضي العمر نحلان، وانا ما يوم مرني وما مصليها، الما صلى الفجر يقضي العمر نحلان، وانا ما يوم مرني او ما مصليها. شايف ناس اكثر من سفينة نوح، كلمة واستحي ما جيب طاريها، لا تلوم الما يعرف هزة الفنجان، لوم اللي ينطق قهوة لغير راعيها. يا ابويا يا ابويا يا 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 ابويا، لا تلوم الما يعرف هزة الفنجان، لوم اللي ينطق قهوة الغير راعيها. ما خف وزني مرة قبال ناس ثقال، وما ذليت روح الناس تاذيها، ولا ماشية وادم ما تحب حسين. هم ماشية وادم ما تحب حسين، ماشية وادم ما تحب حسين. هذا الصوب يقول ماكو، بس اهدى اهدى اسمع. وهذا الصوب ماشية وادم ما تحب حسين، واحد يقول ايه. ما ماشية وادم ما تحب حسين، يعني اللي يتعدى من يمنه ويكفر، يعني رفيجي إذا سب أهل البيت أجامله وأسكت عنه، شا هذا يحب حسين، هذا يحب حسين، هذا من رافقته. شباب شباب أنا أحكي عدل لو مو عدل؟ زين، الما صلى الفجر يقضي العمر نحلان، وانا ما يوم مرن وما مصليها. خلينا على الظهر احسن. شباب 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 خليني اسولف، تعطيني رخصة لو تقل لي منها واقطع. عمامنا ابويا صدق اقطع. شبابنا يعني الما يحترم ابوه اجامله وامشي وياه لو قل له هذا خطأك. يعني اليادي امه ويغلط عليها ويضربها وما يحترمها اجامله واقول له عاشت ايدك لو اقطع وياه. لا لا احنا خلينا نحكي هيك صدق لو كذب. زين شويه ادوس بعد. زين هذا الجايب له حبوب ما ادري شنو اجامله وامشي وياه لو اقطع. ها شو صارت ضجه؟ اكو هنا اكو احد؟ لا ماكو ابد. يعني هذه لها صلوات. شوف شوف ثمرة هذا الحفل، ثمرة هذا الحفل مو هاي الدبشة. ثمرة هذا الحفل أنا أقول اسمع بوي، أنا أقول يا أبو صالح أظهر، يا أبو صالح أظهر، عجل ظهوره، اللهم كل وليك. مو أنا مستعد أواجه الإمام لو ما مستعد؟ أوقف. إذا سويت ذن اللي قلت لك بيهن لا بالله مستعد. اوقف بويا. انت ما تحترم ابوك، ما تحترم تاريخ عشيرتك. لا عمي هذا حد وياك بويا، كباريتنا هذا الحكي شلونه لهنا. هاي ثمرة الحفل. لو اقول له مولاي انا مستعد اشتامرني انا بخدمتك، لو منا وخليها مغموته وخلينا يعني نمشي الامور. انا ما اقدر، انا لساني متعود على الكفران وعلى الفشاير وعلى الكذا، شي يغيرني؟ يا هل من عدهن هذا لو هذا. هذا يا هذا منهن ما تدري. الصح ما يقبل على اثنين، واحد لو. هذا الحكي ادري بيه ما يعجبك، انا ادري دقيقة. وهذا حكي كباريتنا القاعدين قايلين اظن مليون مرة، بس ثق واعتقد، ثق واعتقد اللي يمشي بطريق الخطأ وطريق الكفران والفشاير والمدري شنو والسب، خصوصا هالايام موضة جديدة هاي ونكت على الذات الإلهية وكذا، والله العلي العظيم لا يظل ماي بوجهه ولا يتوفق، والله يغسله دنيا آخرة بالله العلي العظيم كائنا من يكون. عجبكم حكي سمعون صلوات، ما عجبكم خليها مغموتة. ربك جمع دينه بشخص الحسين، ربك جمع دينه بشخص الحسين، الصلاة والصوم والحج، الصلاة والصوم والحج من صفات النبي أذين بأذانه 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 وعمره ساعات سمع جده يأذين شق القماط وقام وصلى بين وادم جماعة واسمع الصلوات. يلا ابو علي قول يا علي. او من السما نازل حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو برده برده والله برده. انتم ما رايحين؟ من السما نازل حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار. حركها حركها من السما نازل حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل. هاي عندك انت هموم ثقلت حملها، ثقلت حملها، روح امشي للعباس، روح امشي للعباس هو اللي يحلها، هو اللي يحلها. ها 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 والغير لا تروح، والغير لا تروح، روحك تذلها، روحك تذلها، ولا تطلب الحاجات، لا تطلب الحاجات إلا من أهلها، إلا من أهلها. ها لا تطلب الحاجة، لا تطلب الحاجة إلا من أهلها. والصعبة ما تصعب بس حلفها بزينب، والصعبة ما تصعب بس حلفها بزينب، حتى اليموت يعود غيره وبخت شايل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، من السما نازل حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل، باب الحوائج صار حي الله ابو فاضل. يشبه علي الكرار هو بخصاله، هو بخصاله، بس حيدر العباس يشبه جماله، يشبه جماله. سبحان من سوى، سبحان من سوى، جل جلاله، جل جلاله، هو الله الذي. ناموا جماعه، ناموا ناموا. ها الله. اصحى اصحى اصحى، يمي يمي يمي. ايه ايه ايه. الله، سبحان من سوى، سبحان من سوى، جل جلاله جل جلاله، الله الذي سمى راعي الكفاله، ماكو ابد مثله، ماكو ابد مثله، لا بعد لا قبله، ماكو ابد مثله، لا بعد لا قبله. من المعاد الصار، من المعاد الصار، رب العرش قايل، رب العرش قايل، من السماء نازل، حي الله ابو فاضل. من السماء نازل، حي الله ابو فاضل. ويا سيد، سيد جمال الكون يوسف يقولون. الك الك. لو شافوا العباس جا قالوا وشلون. وسيد جمال الكون، سيد جمال الكون يوسف يقولون، او لو شافوا العباس جا قالوا وشلون. قالوا وشلون. الله، اهل الوصف يانا، اهل الوصف يانا، حيرة شي يوصفون، حيرة شي وصفون. وجه جمال حسين حقهم يحيرون، حقهم يحيرون. اسمع اسمع، وزليخة لو شافت منو، وزليخة لو شافت شاميته طاحت. اذا شافت العباس يا ابويا تموت غير. وزليخة، وزليخة لو شافت شاميته طاحت، وزليخة لو شافت شاميته طاحت. يشبه علي وحسين، يشبه علي وحسين، نور صبح كامل من السما نازل، حي الله ابو فاضل. من السما نازل، حي الله ابو فاضل. والخوة صارت يوم صار العباس، والخوة صارت، اي والخوة صارت يوم صار العباس. ابويا احنا هذا المولود ننتظره من السنة للسنة حقيقة، على جماله، جمال هذا المولود، وعلى ترتيبه، وعلى وادمه وناسه، وعلى كباريته وصغاريته، وكل شيء فيه هذا حلو بالله العظيم. شافوا كريت الوادم كنت واحد سوك، تعبنا والله تعبنا. ها حسين المحافظ شو يسوي يعني؟ ام انين ام ان ان نون مدعني. تعال يمنا اقرا، تعال يمنا اقرا. شوف شوف شوف. الخوة صارت يوم صار العباس، عالم علوم المعرفة وبالملحمة فارس، درع الحسيني وقبض فوق الدرع لابس، حبك جنون اهل العشق يا جنة نتعابس، لو جنت ويا للعبة عطنا الجن السادس. والخوة صارت، والخوة صارت، والخوة صارت. الشهيب يا ابو الوفا عند الوفا حكاية، وانت قلتها يا معلي وبكربلاء الغاية، حسبهم نول المرتضى سلم لك الراية، ما دلقت هو النهار يصحى لك النايه. والخوة صارت يوم صار. وترد على السائل عباس اخو زينب يا من لحدك شنت كافر، اللي في المدينة حب علي من بابك الداخل، واحد يشبهك بالوصف واسمه ابو فاضل. صلوات صلوات على محمد وعلي، بالافراح بالافراح مجلود بس هبة علي. كل احنا كل احنا الله اول ما نبدي وش نقول؟ الف الصلاة على الرسول. ما جينا يا ما جينا ونزل. خلص الجزمونه كمل اجيب. خلص. لا، خلص الجزمونه. الله يسلمك. اخوتها او ترى المال عمام الناس تتولى. وين راحوا ذول؟ ها او ترى المال عمام الناس تتولى، او ترى المال زلم ما حد يهد وياه، ترى المال زلم ما حد يهد وياه، ومجبور اللي يكض الجمر صاححه. ويا هلال الدنيا ايش هالغيبه يا هلال الدنيا. ايش هالغيبه يا هلال الدنيا. هاي هي خلصت بعد. رحم الله والديكم ما قصرتوا. بويا هذا الدبج يراد لك 3 ايام نوم يلا تعيد نشاطك. ها يلا خادم وصلتنا هوسه منا. يا زيد يا عم السادة يا زيد. السادة يا زيد يا عم السادة يا زيد يا عم السادة. علي تبقى علي يا أحلى قمرية، علي تبقى علي يا أحلى قمرية، خلي يحجون ما دامك صرت بيه. اسمع اسمع اقعد بمكانك بمكانك هسه يوزعوا لكم. علي تبقى علي يا علي يا علي. ها ساده. علي تبقى علي يا احلى قمريه، خلي يحجون ما دامك صرت بيه. ما دام علي بقلوبنا خلي يحجون، خلي يحجون ما دامك صرت بيه. بمشايخها او مسلسلها، بمشايخها ومسلسلها ومعاوية، فداوت روح لك كل السعودية. بمشايخها ومسلسلها او معاوية، فداوت روح لك كل السعودية. عقال ها يا عقال شيعة الهيبة، يا عقال شيعة عقال شيعة الهيبة، يا عقال شيعة. الله يحفظك. استريحوا استريحوا شباب. برنامجنا آبائنا مشايخنا اكو هدايا لكم جزاكم الله خير. استريحوا. باسمكم حضورنا الكريم سادة أهل هذه المنطقة الحضور المبارك، باسمكم نجدد الترحيب بخدمة أهل البيت عليهم السلام، ونشكرهم على هذا الحضور المبارك من مدينة النجف، الملا الطيب أبو علي ماهر الشبلي والرادود الطيب ليث الزبيدي ومن معهم. نسأل من الله عز وجل أن يحفظهم ويحفظكم جميعا بحق محمد وأهل بيته. استريح جزاكم الله خير. نطلب من العمام والأخوة السادة الأجلاء يتفضل هدية مقدمة يتفضل لاستلامها الشيخ صلاح الشيخ عبيد، موجود بيناتنا. تفضلوا هنا قبال المنصة، سووا لهم مجال. تفضلوا شيخنا. حيوا الشيخ صلاح الشيخ عبيد بالصلاة على محمد وآل محمد. وجهك على الجمهور. لهنا سيد دقيقة، لهنا لا تستعجلون جزاكم الله خير. مو هسه توزع، مو هسه، خليها بيد الشيخ، خليها بس مو هسه توزع، خلي يجون كلهم بعدين. وسام، الأخ وسام بيدنو، الأخ وسام بيدنو جزاه الله خير، يتفضل مشكورا. سووا مجال شبابنا، سووا مجال الأطفال، خلي يوخرون منا، خلي يوسعون. أبو بنين الصويدج جزاه الله خير. أبو بنين موجود، حياه الله القرعاوي، الله يحفظك إن شاء الله. الملا ميثم الركابي، بيناتنا الملا ميثم الركابي يتفضل مشكورا. خادم أهل البيت الملا ميثم الركابي على راسنا، وحضور مبارك لخدمة أهل البيت، شجعوه بذكر محمد وآل محمد. السادة الله يحفظكم، هذا رسول الله جدكم مو جدنا، نريد صلوات على محمد كون تصل لمحمد وآل محمد. علاء العيساوي يتفضل مشكورا. علاء العيساوي موجود، يتفضل. أحمد أبو عادل جزاه الله خير الجزاء. السيد ميثم الذبحاوي يتفضل مشكورا جزاه الله خير الجزاء. محسن علي العارضي يتفضل مشكورا. حسن أبو مريم الجدوعي يتفضل مشكورا. أحمد الجنابي يتفضل. الملا ماهر الشبلي يتفضل مشكورا. استقبلوه بذكر محمد وآل محمد. الملا ليث الزبيدي يتفضل مشكورا جزاهم الله خير الجزاء. استقبلوهم بذكر محمد وآل محمد. قارئ القرآن صلاح العبادي أو من ينوب عن صلاح جزاه الله خير الجزاء على هذه المشاركة والتلاوة المباركة. علي عباس صياح موجود بيناتنا، جزاكم الله خير الجزاء. صيروا سطر سطر، خلي ياخذوا لكم لقطة ويا المنصة، ويا المنصة. حسنيا الجدوعي يتفضل كذلك مشكورا جزاه الله خير الجزاء. السيد طالب السيد حسن يتفضل مشكورا أيضا، ويتفضل بإعطائهم هؤلاء الثلة المؤمنة الطيبة راية مولانا باب الحوائج زيد الشهيد، وباسم موكب أهالي زيد الشهيد عنه سيد عباس العميدي، سيد عبد الرزاق العميدي عفوا، يتفضل لتسليمهم هذه الراية المباركة جزاه الله خير الجزاء. استقبلوه بذكر محمد وآل محمد. اجيناكم لقيناكم أهل والطيب شيمتكم. أهل زيد وينكم أهل زيد؟ اجيناكم لقيناكم أهل والطيب شيمتكم. هاي الأخوة يقولوا لكم اجيناكم لقيناكم أهل والطيب شيمتكم، باسم المهدي مجموعين يا محلاها جمعتكم. تفضلتم علينا بطيب والكوثر يسل منكم. انتم الواقفين ايدكم وياي، قولوا لهم تفضلتم علينا بطيب والكوثر يسل منكم، وتشربون من نيد الباري، تشربون من نيد، تشربون من نيد الباري، تشربون من نيد الباري، تشربونه. ختاما لا يسعنا في هذا المجال إلا أن نتضرع لله عز وجل أن يحفظكم جميعا وأن يغفر لنا جميعا ذنوبنا، والعودة عليكم بخير وعافية بحق محمد وآل محمد. إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والشهداء والعلماء، خصوصا موت المؤسسين ومن سعى في هذا الحضور خيرا وفي الموكب خيرا، ومن سعى في مرقد زيد الشهيد خيرا. للجميع ثواب الفاتحة وما قرأناه معطرا واصلا ثوابا جزيلا بذكر محمد وآل محمد.